عجلة تدور بسومر اخترعوها ابناء النهرين، أول عجلة تغير العالم قربت ناسك البعيدين، أول عجلة وانت تصور انصنعت بالإيد من الطين. هنا خطين أول كلمة وأول حرف احنا كتبناه، هنا أوتار القيثارة عزفت لحن وحبيناه، من شبعات من الزقورة من أوروك ومن قلقامش أعظم تاريخ رسمناه.